oh tadi kamu kepencet ini. Ya sambil bicara lah, bicara ini kamu lagi apa, dikasih tahu penontonnya. Halo guys, itu cerita Rara Tika sambil ngomong nggak? Sambil ngomong. Nah enggak ya ditutup aja. Mau diberitain. Udah mas, kalau gitu enggak nasfar azan mutawajjis amr ingkana akhbaratan fa'atila wadi biha ila khayrina wa la ala kulli ilayha hajjikat wa la tusarida alana bidunubina wa khayrina wa la yahamla wa bidunubina wa la biha musafara bidunubina wa la laj'alaha bi qulubina wa sulana wa ahlina wa jiranina wa mujahidina sallallahu alaihi wa sallam فأسألك الكريم وتفضل يا كريم يا محسن يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا الله يا الله اللهم إنا نعوذ بك من الفهم والهزال ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال اللهم اغفر لنا ذنوبنا ووسع لنا في ديارنا وبارك لنا في أرزاقنا اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت الذي لا نموت إنك أنت الغفور الرحيم اللهم انقلنا من المعصية إلى عز الطاعة ونور قلوبنا وقبورنا واهدنا وأعذنا من الشر كلها واجعل لنا الخير كلها إنك الملك المقتدر وما تشاء من أمر يقول يا من إذا أراد شيئا من أن يقول له يقول اللهم صل وجوهنا باليسار ولا باليمين ونستحسن قلبنا بلساننا ونستعطي شيئا وخلقنا ونستمر بحمد عقانا والنبوة بذنب من معنا وأنت من وراء العباد كل من أمن الأعطاء والمن اللهم كنا نسألك كما سنت وجوهنا على سلطان إذا لك فسنة حاجتي إليك وجودك وكرمك وفضلك يا أكرم الراحمين وجودك وكرمك وفضلك يا أكرم الراحمين وجودك وكرمك وفضلك يا أكرم الراحمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد نسك الحلال وطيب المبارك ما تصون به وجوهنا عن التعرض إلى أحد من خلقك واجعل اللهم لنا بين طريقا سهلا من غير فتنة ولا محنة ولا منة ولا تبعة لأحد وجنبنا اللهم الحرام وجنبنا اللهم الحرام حيث كان وإن كان وعند من كان يحول بيننا وبين أهله وكيف علينا صرف أنا كله حتى لا نتقرب إلا فيما ولا نستأذن إلا فيما ترضى الله به صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sama kamu rewel.
Kalau upaya mendekati mungkin bisa, kenapa yang tidak mungkin? Tetapi
Oh. Kakak lupa. Dong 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 dong. Ini kakak main server. Servernya server game. Server game.